السلام عليكم أخوتي، كي دايرين لاباس كلشي مزيان. شكرا على الشرف ديالكم في القناة. اليوم عندنا درس جديد لانجيكسيون ايسونس. الحصة الفايتة درنا لانجيكسيون ديازل، اليوم عندنا لانجيكسيون ايسونس. غنشوفو لا فونكسيون غلوبال ديالو، لي كومبوزون ديالو و لي رول دي زورغان و لي كومبوزون ديال كل اورغان، وغنشوفو لي كاركتيرستيك ديالو تا هو. على بركة الله. La fonction globale de l'injection essence des systèmes d'alimentation-carburation هو alimenter le moteur en mélange carburé. تعطي l'essence solaire، تعطينا هو mélange carburé، تعطيو l'énergie électrique ديال لي بوجي ديال لا بوبين و l'action ديال الكونديكتور. Le mélange air plus essence alimentant le moteur doit être خاص le dosage، خاص تكون quantité ديال l'essence par rapport quantité ديال l'air. 1 gramme d'essence par rapport à 15 grammes d'air. Vaporiser l'essence transformée en gaz. Quand c'est vaporisation, la phase de vaporisation, l'essence est vaporisée le gaz. Homogénéité, l'essence et l'air parfaitement mélangés. خاص كل كمية ديال l'essence خاصها تخلط مع الكمية ديال l'air. هنشوفو الكاربوراسيون réalisée par carburateur système d'injection. الكاربوراتور كانوا في المطر القدام، سيستيم دانجيكسيون هو اللي كاين دابا جديد. لانجيكسيون ايسونس هي اللي كاينه دابا جديده في الموديرن. لانجيكسيون ايسونس فيها لانجيكسيون ديريكت و لانجيكسيون انديريكت. لانجيكسيون انديريكت هي في السيارات العاديين، و لانجيكسيون ديريكت هي في السيارات ديال لاكورس ديال السباق عندهم لانجيكسيون ديريكت. وكاينه لانجيكسيون مونو بوين و لانجيكسيون ملتي بوين. لانجيكسيون انديريكت كتكون جوج ديال لي تيب، انجيكسيون مونو بوين، انجيكسيون ملتي بوين. انجيكسيون مونو بوين هو انجيكتور واحد تيعطي 4 ديال لي سيلندر. الانجيكسيون ملتي بوين هو 4 ديال لي انجيكتور، كل انجيكتور كيعطي السيلندر. و لانجيكسيون ملتي بوين عند 3 ديال لي مود: سيميلتاني، سيكونسيال، سيمي سيكونسيال. سيميلتاني هما 4 ديال لي انجيكتور كيانجيكتيو في 4 ديال لي سيلندر دقه واحده. سيمي سيكونسيال و كيانجيكتيو دو انجيكتور كيانجيكتيو دو سيلندر ماشي في دقه واحده، كيانجيكتيو جوج بجوج، دو انجيكتور بدو انجيكتور. و سيكونسيال كل انجيكتور كيانجيكتي في طون بوحدو، ما تيانجيكتوش دقه واحده، كل واحد بوحدو. هادو هما 3 ديال لي مود ديال لانجيكسيون ملتي بوين: simultané, séquentiel, semi-séquentiel. Les avantages du système d'injection: l'augmentation de performance du moteur couple puissance. L'injection essence تحيد الكاربيراتور من الموتور، دارت l'injection essence باش تزيد في البويسونس ديال الموتور. économie de carburant grâce au dosage très précis، وتنقص الكونسوماسيون ديال الكاربيرون. هادو هما لي زافونتاج: في الاول تزاد لا بويسونس ديال الموتور، والثاني تنقص الكونسوماسيون ديال الكاربيرون، ما تبقاش تكونسوم الكاربيرون بزاف. ديمينيسيون دي زيميسيون توكسيك ميور كومبيسيون، و الموتور مابقاش يعطي البوليسيون بزاف، ينقص من التلوث. هادو هما 3 ديال لي زافونتاج: يزيد في البويسونس، وينقص في الكونسوماسيون، وينقص من التلوث. لانجيكسيون انديريكت والانجيكسيون ملتي بوين، مونو بوين ملتي بوين. هادو هما الانجيكسيون انديريكت، مونو بوين ملتي بوين. قلنا مونو بوين انجيكتور واحد تيعطي 4 ديال لي سيلندر، وقلنا انجيكسيون ملتي بوين كل انجيكتور كيعطي سيلندر بوحدو. La fonction d'usage du système d'injection va réparer et alimenter le moteur en mélange air plus essence et sert à son fonctionnement. Système d'injection essence qui alimente le moteur mélange carburé air plus essence. D'abord le caractéristique fonctionnel ou le système d'injection électronique كتحكم
بالكالكيلاتور. الموتور ليسونس كنعطيو ليه بليسيسونس كيعطينا الميلونج كاربيري، وكاين الروتور ريزيرفوار ولا دابا الروتور كيرجع للريزيرفوار، وكاين لا لومب تيموان. لومب تيموان ديال الكاربيرون كتشعلنا في طابلو البور. اذا مثلا الكاربيرون ما بقاش ولا طرا شي حاجه في سيركويت الكاربيرون كتعلمنا لا لومب تيموان اللي كاينه في طابلو البور. وكنعطيو دي بارامتر تعطيو لينيرجي الكتريك ديال لي بوجي البوبين، بوجي داليماج والبوبين والغومبليساج والريجيم بوزيسيون موتور، ريجيم الكاركتر ديال الريجيم بوزيسيون موتور والاكسيون ديال الكونديكتور الكونتاكت سوند لامدا اللي تيكون في الكاتاليزور، والتومبيراتور نعطيوها ديك الفورماسيون ديال التومبيراتور موتور والتومبيراتور ديال هادو كاع لي زانفورماسيون خاصنا نعطيو لينيرجي الكتريك وديال الريجيم بوزيسيون موتور والاكسيون ديال الكونديكتور ديال الكونتاكت والسوند لامدا والتومبيراتور موتور والتومبيراتور ديال. غنشوفو الشيما ديال السيركوي داليمونطاسيون. Le circuit d'alimentation se compose essentiellement de un réservoir, جوج pompe à carburant, 3 filtres à essence, 4 rombes d'alimentation, 5 régulateur de pression, 6 injecteurs. هادو هما لي كومبوزون ديال السيركوي داليمونطاسيون. هادو هما لي كومبوزون خوتي ديال السيركوي داليمونطاسيون: ريزيرفوار، pompe à carburant, filtre à essence, rompe d'alimentation, régulateur de pression, injecteur. هادو هما لي مونتاج ديال السيركوي داليمونطاسيون. مرات تلقاو لا بومب ديال الكاربيرون ايمرجي في الريزيرفوار، وكنلقاو ريغولاتور دو بريسيون، كنلقاو عندها روتور. مرة هذاك التيونيت اللي كيدير اللي كيدير الروتور كيكون البومب داليمونطاسيون تاهي ايمرجيه في الريزيرفوار، وكاين ريغولاتور دو بريسيون تا هو ايمرجي في الريزيرفوار، وتيكون تيو واحد. وتلقاو عاوتاني البومب برا ديال الريزيرفوار، ماشي في الداخل ديال الريزيرفوار، برا ديال الريزيرفوار كاين بومب ايمرجي وبومب ريغولاتور ايمرجي وبومب اكستيرن. هادو هما لي ديفيرون مونتاج ديال سيركوي داليمونطاسيون. شكرا اخوتي، لنهاية ديال الحلقه ديالنا سالات. ان شاء الله الحلقه الجايه غنديروا التتمه ان شاء الله. شكرا لكم على الاستماع ديالكم، شكرا والى اللقاء.